اللي تشوفوا كي دايرين ما شاء الله، يعني ملاعب روعه، يعني ملاعب عالميين، يعني ملاعب ما عندك كيما قال الاخر، لا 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 تدار هاك ولا تدار هاك. يعني ملعب ديال الرباط يرفد 70، ملعب ديال طنجه يرفد 75، ملعب ديال وتحفه، وقدامه واحد الحاجة يعني مساحة كبيرة فين الجمهور يسير ويحوسوا على قدامهم parking، ملاعب التدريب ما شاء الله كل شيء. والمغرب داير 24 ملعب التدريب للفروق ديالو، يعني كل فريق بالتدريب. الملعب ديال بشار هذا بداو فيه الاشغال، وشحال عاطين فيه ال délai؟ 38 شهر. تخيلوا نتوما يرفد 25,000 متفرج. هذا الملعب ديال بشار، هي الاشغال اللي باديه فيه لتحت في الارضية ديالو، ولكن واش بقاو غير في الارض حاصلين، يعني غير في الارض حاصلين. وهذه شركة تركيه، يعني ماشي شركة جزائرية وما عندهاش وما كانش يد عامله جزائرية، يعني شركة تركيه خدامه جايبه التواركه وراهم ما يطحنوا وقاعدين 38 شهر. تخيل انت ملعب ديال بشار هذا يفوت 25,000 متفرج، 38 شهر شحال هي؟ هي نديرو حنا قريب 3 سنين، يعني 12 في 12 24، راه 3 سنين وزيادة. ديال المولوديه اللي غادي نحط لكم هنا، هذا ديال المولوديه وديال الوهران اللي فيهم.